خلقا وأجل الناس خلقا ذكره برما وشرقا شاعر أفكار بسيطة. أفكار بسيطة سهلة مفهومة واضحة لتحسين جودة الحياة في مجالاتها المختلفة. تقول باستمرار في فقرة أفكار بسيطة الكوتش محمد مقداد. أهلا وسهلا بك أستاذ مقداد، مرحبا. تحياتي وتحية أستاذ مقداد، أنت معايا الآن مباشرة عبر الهاتف من مراكش. أعطيتكم كيف ما كان تكون فيه تغطية هاتف واضحة باش نسمعك مزيان رجاء. جيد. طيب أستاذ مقداد، كنا بدينا في الحلقة الماضية موضوع اختيار الأصدقاء. الأصدقاء شيء مهم في حياتنا لأن الإنسان اجتماعي بطبعه ما يمكنش يعيش. نعم. الأستاذ مقداد، للأسف الصوت ديالكم ما كيوصلناش بطريقة واضحة. يمكن لازم تكونوا في مكان فيه تغطية ديال الهاتف لأن الصوت ما كيسمعوش المستمعين. طيب نواصل. أنا عندنا صديق المنافق اللي ربما هو كيعتبر وجوده في حياتنا قيمة مضافة فيسايرنا في كل شيء حتى إذا كنا على خطأ يسايرنا في أخطائنا. هذا نموذج